حاب نعيد كل المحبين بعيد الحب، وإن شاء الله هذه المناسبة تكون مناسبة سعيدة عليهم، ويحافظوا على هذا الحب ويشدوا الهمة شوية ويتوج هذا الحب بالزواج، وإن شاء الله ربي معهم إن شاء الله. أنا كمان بدوري بقول كل عيد حب لإلكم، إن شاء الله على طول هيك بتحسوا على طول بالمحبة وبالسلام بقلبكم. إن شاء الله يكون حب فعلا بكل معنى الكلمة على اللي عم نشوفه هلأ بلبنان، يعني التآلف الناس إن شاء الله تقرب من بعض أكتر، ووطننا العربي عم السلام فيه من خلال عيد الحب. أنا حالة حب وسلام بكل مكان أمشي وبكل مكان أغني، ولكل المحبين أغني، ولكل الناس اللي عاشوا الأزمات إنه أنا معاهم أخ وصديق وأب وابن وكل ما هنالك. معروف إحنا بشر وجوانا عواطف كثيرة، وأتمنى الخير لكل بلاد.